عسلامتكم الناس الكل. Donc اليوم ان شاء الله تكونوا بالف خير. Donc اليوم رجعنا لكم ب recette خفيفة هكا ومش مش تاخذ لكم برشا وقت. Recette نجم تكون العباد العزابيه هكايا، vraiment العباد اللي ما تعرفش طيب حتى، معناتها عادي، سهلة ماهله وما تاخذ لكمش بالحق برشا وقت. Donc باش نعملو كفته، mais كفته revisitée وكفته healthy شوية خاطرها في ال four، ما احناش باش نقليو. Donc يلا مع بعضنا نبداو نراو شنو باش نستعملو الكفتة متاعنا. للكفته متاعنا bien sûr لحم مفروم، ما ننساوهش اللحم مفروم عندي. شنو اللي فوحت هوني؟ الفاحات، ومن بعد نقول لكم شنو باش نزيد عليه. Donc هوني رميت échalotes séchées. على فكرة لمعلومه، الفاح راهو toujours vous faites ce que vous voulez, c'est-à-dire vous pouvez ne pas faire ce que je fais moi. Par exemple ما تحبوش échalotes séchées، ما تحبوش ail séché en poudre، ولا ما تحبوش فواحات معينين، تحبوا تفوحوه neutre اللحم نتاعكم، انتوما احرار. Mais انا هذايا طريقه الفاح نتاعي وما عطيتها لكم ال recette vraiment certifiée de pas mal d'amis et de ma famille اللي vraiment قالوا لي راهي بنينه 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 على الاخر، علاش ما تبارتاجيهاش في les recettes؟ ومنهم اللي ذاقتها منهم ألفة وقالت لي عليه يا يسرا ما عملتهالناش recette؟ هي une spéciale dédicace ليك انت يا فوفا. Donc شنو، لا اله الا الله محمد رسول الله. قلنا ناخذ اللحم مفروم نتاعنا. في الكفتة نتاعي انا نعمل خضرة به. اول حاجة خديت اللحم مفروم، رميت عليه échalotes séchées هونيه، رمينا ثوم بودر هونيه، رميت ciboulette، رميت شوية des herbes de Provence هكايا، رميت شوية تابل كروية وشوية بابريكا، ملح وفلفل اكحل، ورميت mélange نتاع فلفل مهروش. هذايا بالنسبة للفاحات نتاعي. باش شنو باش نزيد عليه؟ عندي هونية عندي سبناخ، ما عنديش معدنوس، انا نستعمل برشا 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 سبناخ. Donc هوني قلت لكم عندي سبناخ congelé، juste décongelé tout فيسا فيسا. Donc voilà سبناخ. هونية شنو اللي عندي؟ هونية عندي des choux-fleurs اللي عملتهم شطر سمطان ومن بعد ليكا فرمتهم هكا جويدين باش ندخلهم في الكفتة نتاعي. به هو تنجموا تقولوا له مبطن، اللي يقولوا له مبطن، اللي يقولوا له شوفلور مبطن، اللي يقول كل واحد وشنو اللي يقول له. Mais انا نتذكر كي كنت صبية ما كنتش ناكل الشوفلور، وماما هذايا اكيد si elle regarde cette vidéo elle me certifie ça. Donc ما كنتش ناكل الشوفلور، كنت ناكل وقت اللي امي تعمل الكعابر المبطنين كنت ناكل partie لحم وشوفلور نحطها ما ناكلهاش. Donc du coup ماما، c'est l'idée de ma mère، هي اللي هكا معناتها elle m'a fait ça، معناتها ولات معناتها les choux-fleurs تعملهم لي في وسط الكفتة، du coup وليت ناكلهم tout simplement tout court. وحتى تواكا ولدي c'est la même chose، توا ما ياكلهم ليش هكايا les choux-fleurs هكايا ما ياكلهم ليش، mais وقت اللي نعملهم له في وسط الكفتة il me dit maman c'est très bon. Donc انا c'est réussi بالنسبة لي على خاطر j'ai réussi à faire manger mon fils اللي الخضرة اللي ما يحبهاش هكاكا. Donc مش نرمي عليها هذيا les choux-fleurs. Voilà توا مش نزيد نرمي عليها شوية واحد شوية chapelure. اذا ما تحبوش ترميو chapelure مثلا تنجمو ترميو، هو راهو هذايا chapelure ومخلطه بال corn flakes nature. Donc vous pouvez mettre هكا ترميو حكار مغرفتين كبار ماكله، انتوما وعينكم ميزانكم. وتويكا باش نعجنهم بالعظم. انا هوني خديت 3 عظمات، mais ما نعرفش est-ce que تجيني معناتها est-ce que نزيد est-ce que نقص، je sais pas. اهو قدامكم توا نعجنهم ومن بعد ليكا نقول لكم. Ce qui est sûr نرميو العظمتين الاولى. كي نعجنوا، ماذا بينا اذا كان باش نعجنوا بيدينا، ماذا بينا يدينا يكونوا مبلولين بالماء باش ما يتعملناش، باش ما يلصقناش في يدينا. هو déjà من بعد ليكا توا يتعملوا. donc نعجنوهم، ندخلوا بالقدا اللحم في وسط les ingrédients الكل. به، هوني انا زدت شوية fromage râpé هكايا، راهو fromage râpé sans sel. donc لا اله الا الله محمد رسول الله. et je pense que je vais en rajouter le troisième œuf. donc نزيد العظمة الثالثه. mes amis، ديما نقول لكم تشيكي la barre d'infos، راهو ديما تلقاو فيها les recettes الكل مكتوبين. donc la recette، tous les ingrédients تاع ال recette هذيا تلقاوها في la barre d'infos. donc تشيكي، n'oubliez pas de checker la barre d'infos، خاطر بعد ساعات فما حوايج ما نجمش نرميهم لكم هكايا، معناتها نرمي directement، مستعجلة مثلا، نبدا نحب نصور لكم le maximum de choses اللي نحب je partage avec vous le maximum de choses. vraiment je me dis parfois pourquoi pas les معناتها pourquoi pas ما ننفعهمش، معناتها علاش لا. donc voilà، و désolée désolée اذا كان نحكي بالفرنسي برشا، donc désolée، c'est plus fort que moi والله. donc صدقوني c'est plus fort que moi. voilà la pâte نتاعي vraiment elle est prête. voilà c'est bon، ما اكثرش من هكايا. انا بالنسبة لي الكفتة نتاعي حاضره، ريحتها من توا صدقوني elle est splendide vraiment. donc باش ناخذ مغرفه هكايا، نغسل يدي قبل ونعبي شوية بصح في الماء. donc هونيا ça y est، donc كملنا عجينه العجينة نتاعنا. ce que je vais faire، donc ça y est، كملنا هوني عجينه العجينة نتاعنا. ce que je vais faire maintenant، خديت صحفه صغيرة فيها شوية ماء هكايا، وخديت البلاتو نتاعي، plateau four، وال four نتاعي bien sûr محمي تويكا، خليته معناتها je l'ai préchauffé au préalable à 200 degrés من اللوطه ومن الفوق bien sûr. رميت papier cuisson، وتويكا باش نشد ونعمل les كفته نتاعي هكا. donc facilement نبل يدي بشوية ماء juste باش العجينة ما معناتها باش اللحم ما يلصقليش في يدي، وناخو هكا مغرفه. voilà، انا مش نعملهم نتاع عشاء، ما هماش نتاع apéro ولا حاجه. donc vraiment مش نعملهم نتاع عشاء عشاء. voilà، اذا كان هي كبيرة برشا، انتوما عينكم ميزانكم، تنقصوا وتزيدوا كما تحبوا انتوما. حاولوا هكا تبلاتيوها شويه، تسمحوها. donc voilà، كملنا ريقلنا الكفتة نتاعنا. توا juste هكا pinceau صغير، ناخذ pinceau صغير et je badigeonne هكا un peu d'huile juste معناتها باش يعطيه هذيك ال couleur المزيانه. donc راني من داخل معناتها ما عملناش، كيما ريتو ما عملناش حتى شيء l'huile. donc du coup voilà، je badigeonne un petit peu. وقلت لكم الساعيكه، قلت لكم راني j'ai préchauffé mon four au préalable معناتها 200 degrés. بالحق يلزم ال four نتاعكم حامي بالقدا بالقدا باش الكفتة نتاعكم تمشي معاها من اللوطه ومن الفوق bien sûr. وتواكا دوباش اللي ندخل ال four نتاعي نهبط على 180، ومن بعد ليكا juste يحمروا وياخذوا هكا لون مزيان، نخرجوهم من ال four ونتلاقاو ان شاء الله من بعد ليكا في ال plat final. يلا. Entre temps ما بين الكفته نتاعنا قاعدة في ال four، احنا on va accompagner الكفتة نتاعنا، باش نعملوا لها صوص خفيفه. Donc رميت هونيا شنو عندي؟ خديت الكاسرول نتاعي، رميت فيها مغرفه صغيرة طماطم حكه، ورميت عليها الفواح كيما العاده. كيما نقول لكم، كل واحد يفوح كيما يحب. انا مش نعمل sauce tomate، مانيش باش نعمل فيها بصل، mais عملت فيها échalotes séchées، وعملت فيها ciboulette، وعملت فيها شوية هكا des herbes de Provence، وعملت فيها شوية حبق شايح، وعملت ثوم شايح، وعندي شوية ملح وفلفل اكحل، ومش نقليها شوية شويه، ونزيد عليها هذيا. عندي هذيا حكه نتاع tomate concassée، وهي déjà بال basilic. Donc هونيا basilic، apparemment ريحتها كلها basilic vraiment. Donc من بعد ليكا نقليها شوية à peine هذيا طماطم الحكه، ومن بعد ليكا نرمي عليها ال basilic ونحطها تتقلى. صوص عادية عادية على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر، ومش نزيد عليها ورقة رند. Voilà، هذيك هي. اي، واللي يحب مثلا الصوص هذيا، اللي يحب يرمي عليها مثلا نقولوا احنا جلبانه، يرمي عليها tout ce que vous voudriez. يعني اذا كانت تحب تزيد تارغيمونتيها ب des légumes ولا حاجه، vous aviez le choix de faire ce que vous voulez. انا باش نحط صوص هكايا و je vais accompagner le tout، je vais accompagner d'un riz basmati اللي مش نصمتو روز عادي جدا، مش نصمتو في الماء اكاهو. Donc نقليها ونرجع لكم ونوريكم الكفتة كيفاش خرجت، ومن بعد ليكا en fin de compte نوريكم ال plat final. يلا à tout. Voilà، كملنا، الكفتة متاعنا حضرت. Donc voilà، هذه الكفتة من داخل. نودكم وما نشهيكمش vraiment. تراو في ال vapeur مازالت طالعه، يعني مازالت كي خارجه من ال four vraiment، اما هي بنينه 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 على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر وهشوش. وهذيك الصوص متاعنا اللي حضرناها. Donc رمينا شوية صوص ومعاها رمينا هذيك الروز بسمتي. Voilà، هذاك هو عشاء خفيف و juste احنا راهو حيتنا ما نفطروش بالقدا، هذاك علاش انا j'ai tendance باش نعمل عشاء هكايا. هذا عشانا ساهل ماهل، ما في حتى شيء. Donc voilà، ان شاء الله ال recette تعجبكم. من هوني الغاديكا انا نقول لكم انا نحبكم برشا برشا، وما تنساوش باش تفعلوا الجرس. اذا كانكم تزوروا القناة اول مره، ما تنساوش باش تشتركوا. Vraiment, ça me fait un grand, grand plaisir. Ça m'aide à avancer, vraiment. Et أنا من هوني لغاديكا نقول لكم أنا نحبكم برشا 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 برشا، ونعطيكم gros bisous. يلا à la prochaine إن شاء الله. Bye bye.